أحول بينكم وبينه فكلنا شوق للاستماع إليه. فالآن يتلو علينا ما تيسر من القرآن فضيلة الشيخ قارئ العالم الأفضل محمود الشحاب حفظه الله، فليتفضل مشكورا. تفضل يا مولانا ومتعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. بارك الله فيك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الله الله الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. أرى التكبير. يلك جلسنا غنش. أرى تكبير والله أقوى بس. الله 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 الله. إيمان كاذب.
والذين معه أشداء على الكفار تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
عظمت قرآن. مبتدا पढ़ ली और खबर नहीं بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر
وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى إن والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها